السلام عليكم خوتي خواتاتي المتتبعين ديالي. كديري لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير على خير. كديري مع هذا البرد؟ غير سمحوا لي على هذا الصوت هذا، صراحه ماشي الخاطر ضاربني البرد، مريضه انا ولدي مسكين، ما شكيت عليكم، شكوى الله سبحانه وتعالى. هذا البرد صراحه جا قاصح هذا العام هذا. ردوا البال لريوسكم ولوليداتكم، لبسوا مزيان وما تعراوش. صراحه الواحد واخا كيعيا ما يحظي، ولكن البرد كيغفل والله العظيم. صراحه قاصح بزاف هذا البرد هذا. وبما انني اليوم ان شاء الله بغيت نصاوب واحد الوصفه ديال هكا الصدر، دواء ديال البرد زوينه. كيف ما كتشوفوا هانتوما هنا الثومه معروف عليها راه زوينه للبرد، السموم، اي حاجه، وكتعرق وكتخرج داكشي اللي في الجسم. هنا عندي السكنجبير هانتوما حتى هو زوين. اللي عنده عواد من الاحسن يكون هذاك، كيكون طري زوين. انا ما عنديش صراحه، عندي غير هذا ديال الطياب حتى هو زوين، ولكن الاخر من الاحسن كيكون طري، هو هذا كتحكوه كيكون زوين. هنا عندي واحد كاس ديال الحليب بارد، مازال عاد غادي نصاوبو. غندوز معكم ان شاء الله الوصفه. الحليب غنكبو هنايا، انا درت غير كاس صغير. غادي ناخذ الحكاكه ديالي، غادي ناخذ الموس، غادي نقي هاد جوج تومات. اللي عنده العسل الحر حتى هو ممكن تزيدوه حتى هو زوين. غادي نحك هاد جوج ريوسه ديال الثومه. ممكن الثومه ناكلوها زعما حتى هكايا، تكون حته صغيره وصرفوها حتى هي راه زوينه، لكن انا صراحه ما كنقدرش عليها، كتجيني مجهده الريحه ديالها والبنه ديالها كتبقى مجهده، ما كنقدرش. داكشي علاش هنا قلت غادي غير نحكها. صافي غادي نزيد السكنجبير، غادي نخليه بلاتي حتى يغلي ليا الحليب. صافي هانتوما هنايا راه درت الحليب ديالي فوق البيضه والثومه، غادي نخليهم حتى يغليو حتى يغليو شويه، عاد غادي نزيد عليهم داك المعلقه ديال السكنجبير. صافي هانتوما هنايا بعد ما بدا كيغلي ليا الحليب، هانتوما هاد الثومه. صافي دابا غادي نزيد ديك المعلقه، هانتوما غنزيد ديك المعلقه ديال السكنجبير، عندي معبوره معلقه صغيره عامره. صافي غادي نحرك هكايا وغادي نطفي عليه. صافي هانتوما صافي. وهنايا هانتوما غادي نكبو في الكاس، اللي بغى يصفيه يصفيه، واللي بغى بلاش صراحه من الاحسن تخليوه هكذايا. ديك الثومه هانتوما راه باقا طريفات، كتجي زوينه، واخا هي صراحه صعيب انها تصرف. انا قلت لكم ما عنديش مع الثومه بزاف، ولكن حيت زوينه والمفعول ديالها زوين غادي نصبر وغنشرب هذا الكاس هذا. صافي ومن احسن ديروها بالليل وتغطاو وتنعسوا، ما تشربوش من موراها الماء بارد، ما تشربوش موراها الماء نهائيا. اللي بغى يزيد معاه واحد معلقه العسل حتى هي زوينه. صافي وهنا نكون الفيديو ديالي سهله، شاركت معكم هذه الوصفه هذه ديال البرد، صراحه زوينه. كنتمنى الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف على الكومونتير اللي كتخليو لي والدعم ديالكم. واللي اول مره غيشوف القناه ما ينساش يشترك ويضغط على زر الجرس باش هكذا يوصلكم الجديد ديالي. وكنقول لكم هنا بسلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.